هلا حبايب قلبي، اليوم حنعمل حلا سهل وسريع، فيمكن حيكون أسرع مرة نعمل فيها حلا، وبنفس الوقت يعني كيكة حلوة كده يعني. فحطيت الزبدة، السكر الأسمر، أحط العسل، تمام، أحط البيكان، وأحط الملح، أرفع درجة الحرارة واستمر بالتقليب لما تغلي وتتقل. بس هذا مقادير الصوص الأولي، مرة سهل يعني ولا شيء. فهنا بدأت تغلي عندي، أقدر أرفع الحرارة شوية، بس أول ما تغلي أرفعها من النار. وأنا مجهزة الصينية حقتي، يعني أوريكم إياها، هي كبيرة، راح أكتب لكم مقاسها. مجهزة وحاطة عليها ورقة زبدة، بس أستنى هذه تاخذ لها غلوة. خلاص كده مرة كويس، غليت وتجانست، وراح أرفعها من النار، ما أخليها تغلي كتير. طيب حنبدأ بكيكة سهلة، يعني ما يحتاج لها مضرب كهربائي أو شيء. فعندي هنا بيضتين وفانيليا، سكر، وراح أكتب لكم المقادير، زيت، وأخلط خلط يدوي، بس أبغى السكر يذوب. ممكن تحطي كل المقادير مع بعض، ما تسوي زيي، لأنه هي أصلا كيكة احترافية، بس أنا أحب أذوب السكر أفضل. خلط كويس دقيقتين كده، بس خلط يدوي. وبعدين ضيف الحليب، ربع كوب حليب، وعندي هنا زبادي يوناني. الزبادي اليوناني أفضل لأنه شوية كده كريمي. وأخلط. إذا ما عندك زبادي يوناني عادي حطي الزبادي العادي، وضيفي ملعقة قشطة مثلا، تمام. على طول عندي هنا الصفاية، أحط كوب ونص من الدقيق، ملعقة كبيرة بيكنج باودر، ونص ملعقة صغيرة كربونات. أنخل كويس، وأحتاج هذه الملعقة السباتشولا، وأخلط بهذه الطريقة. وكده خلصت كيكتي. أول ما تتجانس أحطها في الصينية على طول. طيب في خطوة أنا عملتها وطارت، بس ما مشكلة نعيدها. طيب حطيت جبن مربعات، كل جبنة، كل قطعة قطعتها 4 قطع، فعندي تقريبا 7 قطع من الجبنة الكريمية. أخلط اللي هي الجبنة المربعات كده، أخلط بخفة، وعلى طول أحطها بالصينية. أبدأ أحط خليط الكيك في الصينية، وتروح على فرن مسبق التشغيل، حرارته تقريبا 180 درجة، وبعدين مدة تقريبا 40 ل 45 دقيقة.